جعلنا لسيد المرسلين من المتبعين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي المتقين أرسل الرسل وأنزل الكتب لهداية الخلق أجمعين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الغر المحجلين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن موضوع التعايش السلمي من الموضوعات المهمة التي تشغل اليوم المجتمعات الإنسانية والتي يكثر تناولها في وسائل الإعلام والاتصال، كما أصبح موضوعا حارا للمناقشة في الندوات والمؤتمرات، حيث ازدادت أهميته في العصر الذي نعيش فيه. تعريف التعايش السلمي: عرف التعايش بعدة تعريفات، منها أن يعيش الرجل مع الخلق فيسلم منهم وينصفهم من نفسه فيلقى الله عز وجل وقد أدى إليهم حقوقهم وسلم بدينه بين ظهرانيهم. مفاسد فقدان التعايش السلمي وأضراره على الفرد والمجتمع: إن فقدان التعايش السلمي يؤدي إلى مفاسد عظيمة وأضرار جسيمة على الفرد والمجتمع، منها: أولا، الظلم والاعتداء بألوانه على المسلمين أو على غيرهم من المعاهدين أو المستأمنين أو الذميين. أمر الله تعالى في القرآن الكريم بالعدل، وخص بمزيد تأكيده على العدل مع المخالفين الذين قد يظلمهم المرء بسبب الاختلاف والنفرة. والمجتمع إذا فقد التعايش السلمي والعدل والتسامح نتج عنه الظلم والاعتداء على الآخرين. والإسلام يحذر المسلمين أن يمدوا أيديهم وألسنتهم إلى أهل الذمة بأذى أو عدوان. قال الله تعالى: والله لا يحب الظالمين. وقال تعالى: لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. ثانيا، الكراهة الدينية والتدخل في شعائر الآخر الدينية. من أبرز مفاسد فقدان التعايش السلمي التدخل في الشعائر والخصائص الدينية لأفراد المجتمع، فالإسلام دين سلم وتعايش يضمن لمن يعيش في ظله حرية ممارسة الشعائر الدينية، والمتتبع للنصوص الشرعية يلحظ ذلك بوضوح، حيث رسخ الإسلام جملة من المبادئ لهذا التعايش، ومن أبرزها الحرية الدينية. وقد قام بتحديد وظيفة صاحب الرسالة، فقال تعالى: فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر. فلا يجوز التدخل في شؤونهم الخاصة خاصة الدينية منها. إن الإسلام أقام مجتمعا يقوم على التعاون والحب والتسامح والحرية المنضبطة بقواعد الدين والأخلاق والتعايش السلمي مع الآخرين، تحت مظلة قوله تعالى: لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي، وقوله تعالى: لكم دينكم ولي دين. ثالثا، التعصب العقدي والديني والإكراه على اعتناق دين دون القناعة به. إن التعايش السلمي يحمي حرية الاعتقاد والتعبد، فإذا فقد حل محله التعصب والإكراه في الدين. والإسلام لا يكره أحدا، ولو كان هناك إكراه لما بقي أحد على عقيدته في ظل العهود الإسلامية، فلكل ذي دين دينه ومذهبه لا يجبر على تركه إلى غيره، وذلك بنص الكتاب العظيم والسنة النبوية. قال الله سبحانه لنبيه صلى الله عليه وسلم: ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين. رابعا، العنف والتشدد والتطرف والإرهاب. الإسلام دين التسامح والرحمة مع جميع الخلق، ويدعو متبعين إلى الاتصاف والتخلق به. فإذا فقدنا هذا المبدأ العظيم للتعايش واجهنا في المجتمع العنف وقسوة القلب والتطرف والإرهاب. وقد أرسل الله تعالى نبيه صلى الله عليه وسلم إلى العالمين بشيرا ونذيرا، ووصفه بقوله: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. خامسا، الخيانة ونقض العهود. إن من أهم مبادئ التعايش السلمي الوفاء بالعهود،
فالإخلال به يؤدي إلى الخيانة ونقض العهود، وهذا مما لا يحبه الله تعالى حيث قال: إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور، وغير ذلك من المفاسد والأضرار. وخلاصة القول أن الإنسان مدني بالطبع، ومعنى ذلك أن الله تعالى خلقه على طبيعة تجعله لا يستغني عن غيره من الناس في طعامه ولباسه وحاجاته، إذ قد ركبه الله تعالى على صورة لا بقاء لها إلا بالغذاء، وقد هداه الله تعالى لابتغائه بفطرته، غير أن قدرة الواحد من البشر قاصرة عن إدراك أقل ما يمكن أن يعيش به الإنسان، فلا يحصل له ما يكفيه إلا بعمل يقوم به الكثير من الناس على اختلاف مذاهبهم ومشاربهم، فلا بد أن يعيش الإنسان مع بعضهم سالمين. وصلى الله تعالى على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.